أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنجاوب على سؤال: هل يخفف القسط الهندي السعال عند الصغار؟ ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. والسؤال هو: مرضت ابنتي في صغرها وهي عمرها شهر، ووصف الطبيب لها الدواء وشفيت الحمد لله، والآن أصبح عمرها 7 سنوات ودائما تمرض في صدرها في فترة البرد وتقوم بالسعال، فهل أستطيع إعطاء ابنتي القسط الهندي مع العسل عندما تسعل؟ والإجابة هي نعم، يمكنك استخدام القسط الهندي للتخفيف من السعال، حيث أن العديد من الدراسات تشير لفوائده في علاج الالتهابات التنفسية، وذلك لأنه يساعد على توسيع القصبات الهوائية، كما يستخدم لعلاج بعض حالات الربو أيضا. أما عن العسل فقد ثبت فعاليته بتقليل أعراض السعال الليلي، وخاصة عند الأطفال، لاحتوائه على مضادات أكسدة ومضادات التهاب تعمل على تهدئة الحلق ومنع السعال، وكذلك المساعدة على النوم بشكل أفضل. ويمكنك تحضير القسط الهندي مع العسل بخلط ملعقة صغيرة منه مع ملعقة من العسل في كوب ماء دافئ، وتحريكهما جيدا قبل تناوله. وختاما أود أن أقدم لك بعض النصائح التي قد تساعد ابنتك في تخفيف أعراض السعال لديها. أولا، تجنبي استنشاق الدخان والأتربة ورائحة الدهان والأصبغة. ثانيا، اشرب الكثير من الماء حتى تحافظ على جسمها رطبا، وأيضا للتقليل من كثافة المخاط. ثالثا، تناول المشروبات الساخنة لتساعد على التقليل من الأعراض. وأخيرا، استشيري الطبيب المختص في حال لم تتحسن الأعراض لدى ابنتك. وفي نهاية الحلقة نتمنى لها دوام الصحة والعافية، ولا تنسي الاشتراك بالقناة والإعجاب بالحلقة وترك رأيك في التعليقات.